مع شاعرة أجمل شاركت بالكتابة في العديد من الصحف المحلية والعربية بقصائد شعرية، أسهمت في تنظيم وإقامة الأنشطة الثقافية بمركز عبد الرحمن كانو الثقافي، حصلت على المركز الأول في الإبداع الشعري ضمن مسابقة وزارة التربية والتعليم لثلاثة أعوام متتالية، حصلت على المركز الأول في كتابة القصيدة الشعرية ضمن فعاليات مهرجان الأيام الثقافي عن نص جديد على اليتم، صدر لها أسقط منك واقفة ويرقصان على جنوني وأخبئه كي لا ينبض، نصوص نثرية مشاركة مع الفنان حامد البوسطة. تقول: قرأتك فنجان قلبي فكان لهيبا وكنت الصقيع. نرحب بالشاعرة فاطمة محسن. في البداية أشكر المنبر التقدمي على هذه الدعوة الكريمة، وأشكر حضوركم الجميل، وأبدأ معكم بمقاطع صغيرة. وأعشق صوتك، أي جنون يسكبه الصبح حين تدندن بالشعر ثم يخفق قلبي وأطير. أراك تلوح لي من بعيد، أحمحم تحت جسور المحرق، أفك الأحاجي وأسأل بائعة الماء كيف الوصول لنهرك، تسأل هل من حريق، فأفتح قلبي. لما أشاء من الحزن، هذا الصباح كئيب، لا عصافير فيه، لا وشوشات طيور، والغيم يضرب بالقلب، طفل يعالج يتما يكابد فقدا بدمع، وقلب يراوح في الغيم، والغيم يحمل ما شاء من دمعنا، هذا الهطول المرير، وتلك النوارس، يغتالني الحزن ويرسم وشما على القلب يشبه لون الخريف. تحرق الماء، ماذا يتبقى لأطفئ هذا الحريق؟ خريف. كانت تصفف شعرها حين استقال الوقت من بين الرفوف، والدمع سال من الكتاب، كانت تمازح غيمها وتمد أعمدة السماء، لو غيمة جاءت لحضن حبيبها سينام حتما في المطر، ولذا يساورها القلق فتخبئ الألوان في أرق السؤال. وطرقت قلبك مرتين، حين استفاق النهد مرة وحين نام، كانت تصفف شعرها والمشط يسألها المزيد، الكأس فارغة ونصفها فارغ أيضا، ورأيت شبه قصيدة تمشي، فأتعبني المجاز ودخلت سجن الروح، الشعر كان مهلهلا، عجبي يحاصره البياض، والمشط يركض في الفراغ، عيناها نائمتان في المرآة، تستجدي الخلاص، ولا خلاص، جاء الخريف. شكرا للشاعرة الحالمة والجميلة فاطمة محسن. أرخني في زمن الثورات ربيعا ما جاء،
أرخني في زمن الثورات ربيعا ما جاء، وامنح نفسك فرصة قمعي، انسفني سدد فوهة الهجر إلى روحي، واشنق روحك في لوني. مع الشاعرة نادية أحمد الملاح، لها في بحر الشعر ديوان شعري واحد تحت عنوان مرثية راقصة لملاك لم يخلق بعد، صدر عام 2014، وهي عضو في هيئة تحرير لمجموعة من إصدارات وزارة التربية والتعليم سابقا، وأيضا عضو بأسرة الأدباء والكتاب، وهي أول شاعرة بحرينية تتأهل ضمن 20 شاعرا في برنامج أمير الشعراء التابع لأكاديمية الشعر بأبوظبي ضمن الموسم الرابع، وحاصل على درع التميز الأدبي عام 2012. لنستمع معا إلى الشاعرة الجميلة والمتألقة دائما نادية الملاح ونرحب بها. مساء المحبة، مساء الربيع، مساء الشعر، بما أن اجتماعنا هذا يتصادف ويوم الشعر، ويتصادف وأول أيام الربيع، ويتصادف كذلك ويوم الأم، ومما يؤلمني بأنه يتصادف وذكرى رحيل أبي يوم 26 من شهر مارس 2014، وكذلك يتصادف وإتمام 4 سنوات للمرثية الراقصة. كل تلك المصادفات وكل تلك المناسبات تدفعني لأن أبدأ بوجه أبي كعادتي. يا وجهه، يا وجهه ظلا يطل يملأ الغياب، وسحنة السمار تقتفي هواجسي، وفي يدي بعض صفرة قد أسدلت عليه سترها تحت التراب. يا وجهه أراه يمتطي الهواء والضياء، يصافح الأنفاس ضمة وضمة ولا اقتراب. أراه في المكان والزمان ها هنا يجول، وأسمع النداء وحرقة الصدى، بعض ارتجاف مسني ولا بكاء، عنيدة دموعي كم تخذل المدى. يا وجهه، يا وجهه قد كنت قبل العام ها هنا تبسما تأوها نداء، وها هو الزمان ينطوي وليس يوما تنطلي خديعة البكاء. ما مات قلب والدي، ما مات قلب والدي، والآه منه تسكن الهواء، تسكن الهواء والرماد والسماء، ما مات نبضه أبي وكل ما يحوم حولنا من ريحه قد عتق الدواء. يا صبرنا مرا يا صبرنا مرا تشقق الصدور، حارقا ترمد الأنفاس بازدراء، الفقد مض ماكر والروح أرداها الشقاء. يا قبره، يا قبره درا به قد أودع الجسد، والتفت الأضلاع حزنا واكتواء، تلفعت أهدابنا بالدمع دون حد، والحزن يا أبي قد حز خافقي وبضع الأضلاع، وبضع الأضلاع شدها وحبله مسد. شكرا. حين تبلل المطر غضبت السماء من الغيم، بدأ الهواء يحاور الغبار، فامتزج الليل بالنهار. الشاعر حميد القائد. حين تبلل المطر
غضبت السماء من الغيم، بدأ الهواء يحاور الغبار، فامتزج الليل بالنهار. كان الغريب على دكة العتمة يكتب وطنا على ظهر المسافة، يكاتب الغائبين عن العالم، يعبر عن حنينه القاتل للراحلين. حين سمع صهيل الموتى في هدوء المقبرة، الخيول اعتصمت، أحرقت سروجها، فما عاد الفرسان فرسانا ولا المسافة طريق. الزنابق أحنت رأسها لضوء خائن، الخيانة نبتت لها أصابع، الأصدقاء استبدلوا أرجلهم برؤوسهم. الشمس تنازلت عن اسمها للرعاع، العشق أخفى أسراره في القاع. حين تبلل المطر أصبح الكون بلا فصول، الغريب غرق في الجنون ولم يتبلل بعد. مطاردة. خطفوني في ليلة منسية، وجدت نفسي في بلاط هارون الرشيد، أجمل الجواري يتمايلن في غنج. الليل نسي أنه سينتهي، فتطاول على دهشتي. فجأة رأيتك بين الجواري ترتدين فستانا بنفسجيا يشبه حلمي. كنت تفرطين في الفتنة كشهوة عارية. صحوت من نومي وما زال الحلم يطاردني. وشكرا. أشتهي الظل فيك لأكتب من مطر صهوة اللقاء. أشتهي نرجسا للعيون التي سيجت أرقي. لنستمع للشاعرة فاطمة محسن. حبرها مر في الأنبياء وقامته تستظل بقلبي، بسبحته كان يجلو النخيل ومرت هناك، فكانت تردد في الجرح تهويمه. حبرها يتسكع قلبك، أفسد حرفي أنا كلما مر عن جسدي، سال فيها قليل من الحبر فاندلقت في المدائن، ألقت بروحي على حافة الأسئلة. قلت هذا مكاني وهذا هو الحبر، منتظرا فرصة كي يحط على هدبه. شاغبتني يداها وألقت بأضلاع حرفي بعيدا، ورحت أحرك منديل صبري، وأستر شيئا تبقى على رئتي، لكنها غافلت موجتي، ثم ألقت بعصفورها في الغيوم خلف حرف الألف. قلت يا سيداه لك القلب، برجته زهرتي، غيرت لون حبري وفي لوحتي رسمت كوكبا للفراغ. تعكست عينيك جن جنون النوارس فيها، وقد خربشت وطنا للتلهي، هي استسلمت لهواك، هي أمسكت سحبي وسلمت البرد قلبي، ويا أنت، لي هجرة منك، لا يسع الوقت كل البنفسجي في جسدي كي يثور. رأيت الذهول وصافحته في أزقة حلمي، لأني أنا وليس على ضفتي انحناء. كان الهواء
يشاغب صمت المحطات كان الهواء، وكي تستريح بحرفي كان الهواء يمزقني من دماك. للنساء، للنساء اللواتي، للنساء اللواتي ينمن على صدر بغداد، للنساء اللواتي تكحلن بالدمع بالأمنيات بحس العصافير حين تكتب صوتها شجنا مائلا خلف باب القدر. للنساء اللواتي قتلن على الورد أحلامهن ورحن يغازلن نصف الحقيقة، يهدهدن هذا الجفاف يزغرد بزغرودة للقمر. للنساء الجميلات جدا، الحزينات جدا، الأنيقات رغم تكسر ريح الشمال على خصرهن، يكتبن سطر النهاية وطنا أو شجر. للنساء اللواتي طوت ليلها خارج طقس المحطات، ينطوي قلبها شغفا ماكرا، ولا شيء فيها يؤدي إلى موجة أو ثمر. للنساء اللواتي يعانين من صدمة الشرق، من موتهن السريع على دفتر العمر، من مخاض الأساطير، من همس كل السبايا إلى الله. لماذا؟ لماذا نعذب باسمك الآن أيضا؟ للنساء اللواتي يعانين من صدمة الشرق، من موتهن السريع على دفتر العمر، من مخاض الأساطير، من همس كل السبايا إلى الله. لماذا؟ لماذا نعذب باسمك الآن أيضا؟ تخرج امرأة من السطر تحذف كل النقط وترسم جسما لأنثى، تكتب أغنية ثم ترقص ما شاء لها الوقت وتحرق رسم الورق. أحاول شرح الترقب حين ينزلق البوح من عمرهن نشيدا، أحاول لكن شعري على بعد قافية نام مني. أحاول أن أجمع الحلم، أن أشتري وجعا للقصيدة كي تصير ورودا وتصبح كل المدينة امرأة. أحاول أن أكتب العمر سوسنة تزدهي من مخاض الجنون، أو قصيدة عشب لتثمر أعماركن وننجو جميعا من الحرب، من سطوة الموت، من أرخبيل التمدد في اللاوطن. أحاول ولكن ترهلت جدا، وأشعر أني باختصار شديد أشعر أني أموت على غيمة من حجر. أهجر ليلي إن شئت، قل إني لست بأنثى حلمك. مع الشاعرة نادية الملاح. أكمل السير في ركب صديقتي فاطمة مع النساء، وسأقرأ لأمي بالرغم من تحذيرات سابقة أنه لا تقرأي شعر شعبي، لكن اعذروني لأني أحب المزج بين اللونين. لا تجحد صبر أمك، ولا تكسر قلبها بحال، ولا تنكر فضل عمرك من شقاها وتعب هالبال. إذا تسمع صدى صمتك تلبي الصوت لك بالحال، حضنها الجنة والمنة من الخالق عبر الأجيال ورضاها
رضاها من رضا ربك، رضاها من رضا ربك، فلا تعصى ولا تختال بلا حرف من شفاتك، يصلح الصوت والموال تلوليلك وتضحك لك، وفيها الهم فاق جبال، وفيها الهم فاق جبال، وجه أمي وجه أمي حفر فاسل عمر مرة، مسار الشوق والآهات وجرح مرة بعد مرة، رسم سيرة على الأهداب، رسم سيرة على الأهداب، ولا حد عرف سرة إذا دمعة تشاكسها، إذا دمعة تشاكسها ونفسها نفسها لصدرها تجرة، تناغي رجاعها ببسمة وتضحك، لاحت لاحت عيني الغبرة، واحنا حولها نضحك، واحنا حولها نضحك وتضمنا وتكتم العبرة. أقول أمي، أقول أمي سحاب وغيم يجود ببردة والمطرة، وأقول أمي جناح الطير وجنة حب مزدهرة، وأقول أمي، أقول أمي ملاك غير ومن هالنور من يبرى يضوي كل هالدنيا ويرصد للزمن عبرة. رغم هذا، رغم هذا كبرنا اليوم ونحت فينا الوجع سحرة، وصرنا نزعل ونكتم ونبكي بصمت، بس نظرة تجول وتنتخي بالظلال وتسأل ربها سترة. يا يما، يا يما يا ملاك الغيم، فدا دمعك فدا العبرة، أبوس الراس والإيدين، أبوس الراس والإيدين، وقبل جدمك المسرة، تراني اليوم، تراني اليوم أم عيال وحزنك انكشف أمره. سلام. قال له العراف: حجزت لك كرسيا على كتف الهواء، فاستجمع كل جسدك، انفخ ما شئت من الجنون في دهاليز روحك، وحذار أن تكون مثلهم. مع الشاعر حميد القائد. قال له العراف: حجزت لك كرسيا على كتف الهواء، فاستجمع كل جسدك، انفخ ما شئت من الجنون في دهاليز شتاتك، حذاري حذاري أن تكون مثلهم، فأنت مصنوع من الخرافة، لا تنقذك، لا تنقذك سوى امرأة لن تأتي، قصيدة لم تكتبها بعد. مفاتيح ظامئة للبحر، كل هذه المفاتيح ولا كفل في المدى، لا بيت في الصدى، لا صنوبرة تشفي العاشق من العشق، ولا الليل رؤوم في شهوته، وتلك المفاتيح مغتربة، الأرواح هائمة لا تشفى، والأقفال والأقفال في منفى تدور في الفلك ولا تنهى، تبحث عن سر ضائع بين فكي كلب غريب، ألا ألا من يشتري مفاتيح بقفل أو بماء حياة لم تبدأ بعد، في انتظارها، في انتظارها احترقت مدن، شاخت سماء، انتحب فضاء، تلك النائية ككومة قلب كثر
ثري الفضاءات المملوءة بالوجع ومرارة السؤالات ومرارة السؤالات لا تبددها مرارة القهوة ولا خشونة الأجوبة. وجه الملائكي مليء بسؤال يجر سؤال، هي التي دخلت إلى الروح من دهاليز القلب، والقلب كسرت أبوابه الريح وأخلقت مغاليقها. اشربي الآن من جرار العسل وارشفي طعما حميديا خالا من الشهوة، والشبق الوقتي لا يدرك مكمنه، إنه طعم الأزل. اضحكي كالشجر، اضحكي ضحكة العاشق المنتظر، فالضحك في الريح لا يختفي، يحترش الهواء والأبخرة. اضحكي ملء حزنك البدوي وامزج الجواب بالأسئلة، ففارسك يعدو نحو قلاعك القريبة النائية. ها قد تحول بنفسجة، وأنت أغنية الهوى والجوى والزلزلة. والعشق موجع كشوك النخيل الوحيدة. اضحكي هو الآن غريق، والغريق لا يرجو النجاة من دمك، فمدي يديك كي لا يغادرها البحر يغرق في نفسه، وتبدأ المفاتيح رحلة العشق إلى العشق إلى النبية الملهمة كالسحر كالأحجية. تصمت انشودة الغربة والعزلة، تبعث الأقفال من غيابها وتنتهي المسألة. هامش، لعلك امرأة لم تخلق بعد، لعلك وهم أو أحجية لا تبزغ إلا في عبثية الرعد، لعلك سحابة أو صفير الريح وهو يتيه في الجزر وفي المد، لعلك جئت قبل الزمن، احترقت انتظارا ولم أكن سوى عدم أو سليما، تباعدت الأزمنة احترقت ولن نلتقي إلا في الحلم. وشكرا. تقول: حتى العراق يغار من قلبي عليك، عشتار تسألني عليك، كم أعشق الشغف المخبأ في يديك. لنستمع للشاعرة فاطمة محسن. يوتوبيا. يا هذا الساكن في قلبي، أتعبني العمر وما تعبت لغة الورد، أتعبني ترديد الآه على وطن منسي، وأنا المنسي بلا وطن. يا هذا الجالس فوق عروش الوقت، الناي يشاغب ظل النار ونحنحة الفوضى، وأنا أنصت جدا للحزن وصوت الأشجار. يا هذا الساكن فوق رماد الوطن المقبور، الريح تمر ببيتك، كم أخشى الريح وأخشى ما قد يحدث لو مرت برمادك. أتعبني العمر وما سكنت لغتي في الحب، أتعبني العمر وأنت توزع رعبك بين ضلوع النخل، والنخل يرد بحرف الرطب يساقط من رحم الود، وأنا ما زلت أفكر في يوتوبيا تأخذني كي لا يمضي العمر بلا أحلام.
عودي يا وطني المنسي، يا حبا أذهلني وغفا، يا حلما نام، عودي بنتا بضفيرة قلبي، عودي يا زينب أحزاني، عودي يا وجها أضناني، عودي يا وطنا أهلكني، يا زينب أهلكني كوني دونك، أهلكني إني أهلكني صمتي وصراخي تمتمتي ونشيدي، أتعبني دونك أني بدون، لا أعرف إلا ليلا ورصيفا ومحطة، وحقائب قلبي فارغة إلا من عطرك وأنيني. خلخال القصيدة. لا لم تعد رجلاي تحتملان خلخالي، لا لم تعد رجلاي تحتملان خلخالي، ولا رقصي ولا صوت التغنج في الموسيقى، يا رنة الخلخال صوت القلب، يا شغف الحكاية بالرحيل، يا صوت الذي بح، ويا وطني الذي قد أذهلته رقصتي. لا لم تعد رجلاي تحتملان هذا الرقص يأتي من بعيد، مسك الغريب يد القصيدة، حل الخوف في الكلمات وتناثرت في النص كي تغفو ولا تغفو المدينة. هذا النص يرعبني، أمسك يدي وامدد يديك، أمدد يديك وامسك يدي، حرك جنوني واخترق كل الموسيقى، در كيفما شاء اتساع الأرض، واسمع رنة الخلخال، راقصني راقصني لكي أنسى انقسام الأرض من تحتي، كي أنسى الزلازل والدمار. لا لم تعد رجلاي تحتملاني ظلم الأرض، رنة أضلعي خلخال روحي صوت البنفسج في الموسيقى، هكذا انتحر الطريق. أوقف موسيقاك، أوقف موسيقاك، الشوارع أدمنت لون الدماء، حتى الجدار انسل من أثر الكتابة فوقه، متهالك صار الطريق، والكل يرقص في جنون، عثرات هذا الوقت تقرصني. أوقف موسيقاك، أوقف موسيقاك، استقال الوقت من عمري، وخلخالي يطاردني، أجري وخلخالي يطاردني، أجري فتهزمني الموسيقى، أنزوي. لا لم تعد رجلاي تحتملان خلخالي، لا رقص الشوارع، لا شغف الحكاية بالرحيل. خشيت أن عازف العود يوم قلت أوقف موسيقى كان يوقف موسيقى. جميل. مع ثلاثة نصوص للحبيب نستمع لصوت نادية الملاح. وليكتمل ثالوثي الجميل بعد أبي وأمي، أسأل عاشقي وأقول له: يا عاشقي لو تذكر، يا عاشقي لو تذكر، كم كنت أحسد الوسادة وتربة السجود ساعة العبادة، وأحسد العيون إن تراك مارقا من صوبها فتنتشي سعادة. يا صاحب السعادة، يا صاحب السعادة، يا من له في الروح عرش إمرة، يا من له على الحواس جنة السيادة، ما زلت أحسد الذين ينشقون من حولك الأنفاس في استزادة، وعطرك أنفاسك ولون حنطة من لونك استمد ما أراده، وحين تجيء
وحين تجيء بلا موعد وتمضي سريعا وكلي معا، تصير الزوايا اعتلال وجود ويشهق ظلي كي يتبعك، ويندس وجهي بين يدي وأغمض كلي كي أسمعك، وأرقب روحي بين السحاب وأصرخ صمتا ألست معك. وإن شئت تبقى فأنت المليك وأنت سمائي فما أروعك، ولكن دمعك غال علي فداؤك كلي ولن أخدعك. سأنثر وردا وعطرا خجول وبعض حروف تفي مضجعك، ستروي الحكاية كل الفصول وتبقى ربيعي فما أينعك. سأحضن قلبك حين اللقاء وأمسح حزنا عرى مدمعك، ومن قال أقوى على بعدنا، وقلبي رهينك لن يصفعك. ولست أبالغ فيما أقول فتعسا لقلبي إن ضيعك. والشوق ذنب سيدي ما أعظمه، لا لن يفر تعففي كي يلجمه. والقلب طوعا قد يسير لحتفه، لا ما أضل ظلاله ما أوهمه. سخر دموعك واستفض من طلها واسكب على النار الحريق لتعصمه. أرزاؤك الشتى وروحك منجم، والنار عمر والرماد تعممه. ما ضل قلبي في هواه وما غوى، ما زال صوت قد أتاه فسومه. الصمت ديني والمدامع ملة، والعمر يجري والسنون مكممة. الذنب أني في اشتياقي دجلة، ثار الفرات بمائه ليحطمه. يا قلب يكفي إذ هواك جريرة، قد سقت نبضي في برار معدمة. يا دمع يكفي فالعيون كجمرة، رمت جفني والعواقب مبهمة. يا نفس فيضي بالصهيل وزلزلي قلبا تأذى من هواه وأضرمه. ما الذنب قل لي يا هواي وقل له، ما الذنب قل لي يا هواي وقل له، ما عاد حرفي يستعيد تأقلمه. لا شيء يجدي لا الحروف تعيدني شر النزيف للحظة ليترجمه. أبدعت الشاعرة نادية الملاح. نعود لحمير القائد لنسمع قصائد أخرى. سأسمعكم الآن قصيدة مختلفة شوي. ذاكرة الزمن ذاكرتي، لن أمضي قبل أن أختم الملحمة، لن أغادر قبل أن أضع على قبر أمي باقات ورد ملفوفة بفرح الأفلاك. عفوت كثيرا، أفرطت في المغفرة، تساهلت، سامحت، حتى وجدوا رأسي على صفحة النهر يطفو، وما زالت الابتسامة البلهاء بالية على وجهي. تضخمت ذاكرتي، أصبحت قارة ومقاه شبه مخفية بكراس مصنوعة من البرق. يجلس سارتر
في الصف الأول يتلو حكايات الاغتراب، وسيمون دوفوار بفستانها غير المحتشم تستمع بموسيقى بيتهوفن، والبير كامو يجاوره يعزف على ربابة الغريب. من الجانب الآخر يجلس كولين ويلسون متذكرا ضياعه في سوهو، وفي الكراسي الأمامية يجلس ماركس وأنجلز ينقحان البيان الشيوعي ليتلائم مع العصر الجديد. وعلى الطاولة المخبرة يجلس فلادمير إليتش لينين بعد أن غادر تابوته في الساحة الحمراء حاملا زهورا زرقاء اللون مبتسما للعمال، وهو يرتدي سترة عليها صورة للفلاحين، وأغنية الكاتيوشا تعربد في المكان، وروزا لوكسمبورغ تكتب مذكراتها غير المكتملة، ويشق صمت المكان صوت لوركا وهو يهتف بالقصيدة التي هتف بها لحظة إعدامه. بعد نجاته من الموت بانتحار فرقة الإعدام متأثرين بسحر قصيدته، وفي الزاوية الأخرى جيفارا يدخن سيجاره الكوبي، يلتف حوله آلاف الشباب الملتحين والمعممين وهو يحلق لحاهم ويرمي عمتهم لأسماك القرش. كانوا يبتسمون يتمايلون فرحا وهم يستمعون لسيمفونية بحيرة البجع يعزفها تشايكوفسكي وهو في قمة نشوته. لن أمضي فذاكرتي إيقاع الزمن الأزلي، لن أمضي والحلم ما زال يعدو معي، لن أغادر قبل أن تسمعوا ملحمتي، فهل ذاكرتكم تتسع لذاكرتي؟ سأسمعكم الآن بعض الومضات القصيرة الخاطفة. من يضحك أخيرا يموت كثيرا، قالها ثوري غارق في الوهم، وضحكنا أخيرا من الزهايمر كمدا على تيه الروح. أنا الذي لم أبع فمي ولا أنفي، كسروا قلب ظلي كي لا يدفئني أحد، وتوقفوا عن السخرية. ليس لهم أنياب، لكنهم يقطعون لحمك وأنت في غفلتك تتحدث عن السلام. صعب أن تظل نقيا في زمن يركلونك كالكلاب، ممتع أن تظل مختلفا واقفا وسط ريح غبية. كم من العصافير تموت وهي ما زالت تزخزق دون إعلان في الجريدة. أينما حللت كن أنت، لا تترك الريح تحني جبهتك. الانحناء موت وأنت حي. لا تكن سجارة وترمى أو رشة عطر وتفنى. احتفظ بظلك شاهقا ولو بقيت دون ظل وسلوى. أتعلمين أن رقبتي معلقة على شيء يشبه المقصلة، لكنني في هذه المهزلة احتفظت برأسي في كتابي، والعتمة تكتم المسألة. وشكرا. مسك الختام وجولة الختام، سنستمع لنص واحد من كل شاعر وشاعرة مشاركة ونختم في الجولة، ولنختم أولا بفاطمة محسن. أقول تعافيت منك، فهل تعافيت؟ حين أمر على الجرح أهدهده كي ينام، حين أمر على الجرح أهدهده كي ينام، ماذا فعلت بقلبي؟ أجرحك هذا
أم إنني أتقن الموت حين أفكر فيك؟ أهدهد جرحي فيهدأ حتى إذا طاله الشوق ثار وجرحي يدمي. المسافات قاتلة، المسافات قاتلة يا صديقي، فدعني أرتب موعد شوق على شرف البوح، دعني أساومني ثم أمسح دمعي، أغير طقسي قليلا فمنذ غيابك هذا نشيدي، فمنذ غيابك هذا نشيدي. الدموع الدموع الصلاة، لماذا تعثر قلبي بزاوية من هواك وأغفل كل المرايا؟ لماذا تعطل قلبي عن الطيران؟ لماذا الستائر مسدلة؟ ولماذا أصاب بسكتة حب؟ لماذا المياه تحاصرني بالرؤى وأنظر فنجان قهوتنا صامدا في المكان؟ الزوايا تحاصرني بالموسيقى فأفلت مني وأرقص أرقص أرقص أجثو على وجعي. الغياب وسر الذي قد تعلق بالروح، لماذا تورطني؟ طار عقلي كثيرا فزرت المقابر أبحث عن وطن، صرت أبحث عني وأنت هناك كمستأنس في اقتناص الخيانة. تمر على جسدي لحظة، صرت أنزع جلدي وأكرهني، أكره فنجان قهوتنا، ضحكي، رقصي، صوتك، جرحي أهدهده من جديد، يثور ويلعنني، أقول تعافيت منك ولكنني كلما مات قلبي عنك أجدده بهواك. شكرا لك. شكرا لك الشاعرة نادية الملاح، تتفضل. طبعا أستاذ زكريا قال نص واحد ولكني سأمزج مجموعة من النصوص معا، فعذرا لو أطلت عليكم. سأعيد صياغة الليل على مقاس ظلمة روحي، سأنسج له معطفا مختلفا بأصابع المشذبة ارتعاشا. كنت قد عرفت أن الخوف والبرد سببان من أسباب ارتعاشاتنا، لكن يدي تتقمص صفرتها وتهتز ألحظها كلما حاولت ارتشاف الماء أو إمساك دفتري. ليست باردة ولست خائفة، لا ليست خائفة ولست باردة، نحن خائفتان والصقيع يحرقنا. ينتابني وجع في إثره وجع، والقلب من جرحه يتماوج بنزفة، النفس في هلع يقتاتها الهلع، محظوظ من عشقة ظل ساكت بعفة. ما خطبه ألمي قد بات يندفع، وبالأمس لي صمتي في مهجتي يدفى. من جاء في عتب يختال يمتقع، ليته يحس جرحي لو يجعله يشفى، أو ليته يدري أني أؤنبني أشكو، وليت حبيب الروح يستمع. بكتب حروفك بالنفس، بكتب حروفك بالنفس وراجعك وتعلمك، وتبقى على مد البصر أعظم دروسي فايدة. وفي كمتحن وارجع أرتل مبسمك، وأحلى الحقايق في فؤادك سايدة، وحروف اسمك
حروف اسمك في وريدي ترسمك، أنحت خفوقي بوجهي خلي ورايدة، بفرش سنيني لأجل خطوة مقدمك، وأعطيك روحي ويومي كانت بايدة قبل أن نشوفك، قبل أن نشوفك وتعلم إني ألثمك، إشفافي كانت في يتمها جايدة، واليوم وحدك كل ضواها وتبصمك تطبع أثرها، وبشفاتك عايدة محلى رسوبي، محلى رسوبي رغم إني أفهمك، أضمن لقانا رغم دنيا كايدة. آخر نص عشان أستاذ زكريا لا يحكي. أبسألك شو اللي يحرك خافقك؟ شنهو الذي يمحي ملامح قسوتك أو يرفعك من ظل سماك المسكنك؟ مدري أنا شو اللي جرى وغير قوافي خطوتك، تبعد وترحل ثم ترجع، ترجع تجرح عاشقك، وهو الذي لا من طرى اسمك شهق بمحبتك، وش غيرك وبدل ظلال بنجمتك؟ أبسألك شو اللي تراه يريحك؟ قلي أنا وش موقفك لو يوم تصحى من المنام وتفرح تفتح جرايد هالصباح؟ قلي أنا وش موقفك لو يوم تصحى من المنام وتفتح جرايد هالصباح وهي دايم وجبتك تلقى بها بصدر الخبر ننعى حبيب يعشقك راح وترك أحلى شعور ولف بحنان محترق ووصى عليه اللي يعرف جارو أهل يمديرتك مكتوب بعلى صفحته حسبي على جور الزمن جرح خفوق مرتبك أدعي عليك ويا عساها دعوتي بمرت ملك إنك تظل بعشقنا وذكرى فؤادي تلزمك تصرخ تدور بالفلا ويني أنا وين الذي يتعبدك؟ ما ينسمع إلا الصدى يرجع بصوتك يخنقك، لني أنا تحت التراب مذبوح بيدك وبفمك. أدعي عليك ويا عسى يبقى الدعاء بمرة ملك إنك تهنى، والفرح مهما ابتعد ما يهملك، عيش بسعادة وبهنا، ومهما تروح ما أتركك، ببقى مثل غيمة أمل ترمي الظلال خطوتك. بس أمانة وصيتي كل ما طريت بخاطرك اقرأ حروف الفاتحة واطلب من الله يرحمك. إلى الشاعر حميد القائد. حكاية تحدي عندما احدودب الوقت تجليت ولم أنحني، امتطيت صهوته صبرت حتى الحزن ينجلي. ما أجمل البحر حين يهزم الموجة ولا ينثني. تعبت النشوة مني وما زال الطريق يميل شمالا، وهذا الجنون لي ولن يتوقف غنائي في المساء، لن يخذلني قصيدي وأوراقي لن تنحني. في نهاية الأمسية لنحلم معا حلم خاص،
أحلم في هذه اللحظة أن أكون في قرية عزلاء تحكمها الفراشات والأشجار، لا تصلها الأقدار، فهي قاسية كالنار، لأهرب من فيها الجاذبية بين كوكبين، فأنا مفقود بين الحزن والحزن، أنتظر معجزة من العطارين أو شهادة تثبت أني جئت للأرض خطأ، لأني معجون بالتعب واللهب، لا أتقن اللهب، فأنا منذ أزمان أحمل رايات الوله، لكن باب مقفل بالكتاب تحرسه عشرة ذئاب، أحلم لكن الكون جاثم كالموت على إلهامي، سأحلم بها، سأحلم بي قبل أن أصحو من الأمل. وشكرا على صبركم واستماعكم. شكرا لشاعراتنا وشاعرنا، شكرا لروحكم ولإصغائكم الجميل. فقرة الختام سيقوم الأمين العام للمنبر التقدمي يتفضل مشكورا بتوزيع شهادات تقديرية للمشاركين في هذه الأمسية.